عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا طلاب الصف الأول إعدادي؟ معكم مس أسماء سمير، مدرسة الدراسة الاجتماعية. إن شاء الله النهاردة هنعمل ريفيو صغير كده مع بعض عن أفضل كتاب للصف الأول إعدادي في مادة الدراسات. فهل كتاب الامتحان أفضل أم كتاب سلاح التلميذ؟ طبعا هنبدأ بأول نسخة اللي هو كتاب الامتحان. كتاب الامتحان جاي بأربع أجزاء. أول جزء فيه اللي هو كتاب الشرح، هنتكلم عن اهم المميزات الموجوده في كتاب الامتحان وكتاب سلاح التلميذ باذن الله. نبدا بكتاب الامتحان. اول حاجه الغلاف حلو جدا، تمام. تاني حاجه خامه الورقه كويسه. تالت ميزه عندنا الالوان حلوه جدا، بتجذب الطالب على المذاكره، وواضحه وبسيطه جدا. عندنا الشرح بسيط، معلومات دقيقه وبسيطه، تمام. خامه الورقه حلوه. ده بالنسبه للالوان والورق وكل حاجه. تعال نشوف بقى نظام الشرح فيه. هنا شارح جزء اول حاجه خالص في المنهج، شارح جزء وبعدين عمل زي نظام تدريب كده عليه ان الطالب يحل عليه. وطبعا التدريب ده بيبقى حلو سواء للمدرس او للطالب، لان هيطبق على الجزء اللي اتشرح، تمام. تعال نشوف بقى بعد كل درس فيه ايه. هنا بقى كتاب الامتحان اول سنه يعمل حاجه جميله قوي، ان هو جايب لك الجزء الاولاني اللي تم شرحه وبعد كده عامل عليه تدريب، جاب لك عليه شويه اسئله انت تحل عليها، ومحدد لك ايه الحاجات اللي هتحل عليها. يعني قال لك الجزء اللي مشروح بتاع المساحه، الموقع الفلكي والجغرافي واهميه الموقع. يعني الجزء اللي احنا قلنا عليه في اول خالص ده، اللي هو من اول الدرس مبادئ كده، من اول هنا كده لغايه التدريب ده نفس الشكل كده. ده التدريب ده عامل لك بقى، هو جاي كده مقسم لك الايه الاسئله اللي بعد الدرس. قال لك من المساحه لغايه اهميه الموقع، دي كلها الاسئله اللي ايه على الدرس. اول حاجه هو مجمع لك اسئله كتاب المدرسه على اسئله المحافظات. فانا شايفه ان هو بيجمع اهم الاسئله الموجوده سواء في كتاب المدرسه او سواء اللي جت في الامتحانات قبل كده، الامتحانات السابقه، تمام. بعد كده جاب لك الجزء الثاني، طبعا دي نظام الاسئله اهيت، شامله اسئله بمتفسر، ما النتائج، اكمل، صح وغلط. فبصراحه مش مؤثر خالص في الاسئله بتاعته. بعد كده ده الجزء التاني اهوت، جايب لك الكشوف الجغرافيه والخرائط السياسيه اللي هو الجزء التاني في الشرح. عمل لك عليه اسئله شامله، مش بس بقى سؤال بما تفسر وما النتائج، لا، ده عمل لك اسئله شامله تاني، يعني خرايط تاني من اول وجديد، وبرده اختر وصح وغلط وهكذا. فانا شايفه ان دي كانت خطوه حلوه جدا، حركه حلوه جدا من كتاب الامتحان حقيقي بجد. هتسهل على الطالب ان هو الجزء اللي هيتشرح له في الدرس او سواء في البيت ان هو يطبق عليها بكل سهوله وبساطه، والمعلومه تثبت معاه. بعد كده جايب لك اسئله كتاب المدرسه اهوت نفس الشكل كده. كمان منساش يجيب لك الانشطه اللي موجوده في كتاب المدرسي، يعني ابنك او بنتك هتحل اسئله كتاب المدرسه والانشطه وهي موجوده في البيت سواء مع المدرس او في البيت، تمام. اخر حاجه كده عامل لك امتحان لطيف كده بسيط على الدرس الاولاني، عشان ايه الطلبه تذاكر وتطبق اول باول، مفيش حاجه تتراكم عليهم، تمام. ده اول نسخه اللي هو جزء ايه الشرح. بعد كده جايب لنا جزء اللي هو كتاب المراجعه. كتاب المراجعه ده جايب لك كل التقييمات بتاعه المدرسه الاسبوعيه كلها بنفس الشكل كده، خرايط كتير اهي للطلبه عشان تحل. جايب لك اختبارات بتاعه الشهور، شهر سبتمبر واكتوبر وهكذا. كمان عامل لك اختبارات على كل ايه درس. واهم حاجه بقى في الكتاب ده ان هو عامل لك اسئله على الوحده كلها، يعني جمع لك اسئله شامله لكل طالب وطالبه على الوحده الاولى كلها ان هو يتدرب عليها نفس الشكل كده، مش صفحه ولا اتنين، لا، بنك اسئله علشان بعد ما تخلص الوحده كلها مع ايه مع المذاكره تيجي تطبق بعدها على الوحده دي. بنك اسئله شامل. طبعا الاسئله دي شامله كتاب الوزاره وشامله اسئله السنين اللي فاتت اللي هي المحافظات اللي فاتت. بس تالت جزء اللي هي المفكرة. المفكرة دي فيها أهم التعريفات، أهم المفاهيم، جايب لك أهم النقاط اللي موجودة في كل درس. يعني الدرس الأولاني مثلا جايب لك أهم الأسئلة اللي موجودة فيه زي نظام مراجعة كده. يعني لو ابنك عنده امتحان أو بنتك عندها امتحان عادي، ممكن تكون ذاكر من كتاب الشرح، تمسك المفكرة كده 5 دقايق تجمع أهم الأسئلة اللي في الدرس، فبتسهل على الطالب المذاكرة. أهم المفاهيم اللي في الدرس هي أهم أسئلة بمتفسر، أهم أسئلة النتائج، فمراجعة شاملة على الدرس الأول كله. ده الجزء ايه التالي. الرابع من كتاب الامتحان، دي خريطة أطلس
طبعا الخريطة كبيرة جدا فانا مش هعرف ان انا افتحها، بس هي كويسة جدا شاملة كل الخرايط واهم الخرايط اللي في الكتاب. تمام كده. ده وجهة نظري بالنسبة ليا كمدرسة في كتاب الامتحان. هنشوف بقى مميزات كتاب سلاح التلميذ. ده شكله، ده اول سنة طبعا سلاح التلميذ يعمل كتاب للاعدادي، الاولى اعدادي وتانية اعدادي وتالتة اعدادي، يعني اول سنة نشتغل اعدادي سلاح التلميذ. اول حاجة خالص الكتاب جاي 4 اجزاء، لكن هيتكلم برضو عن اول جزء خالص فيه اللي هو كتاب الشرح. ده شكله من ناحية الغلاف هو حلو جدا، الورقة كويسة، لكن بالنسبة لي انا ورقة كتاب الامتحان افضل لانها بتستحمل الطالب في المذاكرة. تمام حتى الالوان حلوة، مش بقول حاجة الالوان حلوة، ولكن الالوان كتاب الامتحان 3D، فحاسة ان هي اكتر جذب للطلبة في المذاكرة. المعلومات شرحه في المعلومات سهلة ودقيقة برضو. ده شكل الدرس الاول، ده شكل الخرايط بالشكل ده. تمام طيب نفس الفكرة عامل تطبيق كده، يعني اسئلة بعد كل جزء هو شرحه للطلبة عشان يطبق على الجزء اللي اتشرح. ده تكملة الدرس. بعد كده جايب لك تدريبات كتاب المدرسة نفس الشكل. بعد كده جايب لك تدريبات شاملة على الدرس الأول كله اللي هي سلاح التلميذ عشان الطالب يطبق الخرائط كويس. والأسئلة طبعا بنك أسئلة برضو نفس الفكرة، صح وغلط واختر ومتفسر وأكمل، شامل كل حاجة. كمية أسئلة متفسر كتير جدا، والنتائج يعني ما شاء الله حقيقي الكتابين كويسين. دي برضو أسئلة متنوعة. جايب بقى ايه ميزة حلوة كده دي مش موجودة في كتاب الامتحان، اللي هو أسئلة المحافظات على الدرس الأول. يعني كل درس جاب لك أسئلة المحافظات اللي جات في، يعني كل امتحان جه منه أسئلة في المحافظات السنين اللي فاتت هو جايبها لك كلها مجمعها لك في صفحة واحدة. فدي ميزة حلوة جدا جدا، يعني جميلة أوي في كتاب سلاح التلميذ، دي مش موجودة في كتاب الامتحان. تمام دي الحاجة اللي هي ده الفرق، ده الاختلاف يعني. نفس الفكرة برضو كتاب الامتحان عامل كده، لكن سلاح التلميذ برضو نجمع لك ايه اختبار على الدرس الاولاني عشان كل طالب الدرس اللي نشرح له يجي يطبقه في الاختبار ده ويقيم نفسه ويقيم مستواه، هو مستواه ايه كام من 15، يعني مستوى كويس ولا لا، محتاج ان هو يذاكر كويس او لا. بس ده اول جزء في كتاب الشرح. تاني جزء اللي هو كتاب مراجعة. كتاب المراجعة هنا شامل مراجعة. اول حاجة خالص عامل حاجة حلوة جدا، معرفك معرف يعني الطلبة اللي داخلة اولى اعدادي يعني ازاي يحل صح وغلط، ازاي يختار، ازاي يجاوب على سؤال اكمل، يعني ايه تعريفات والمقصود، معرفك ازاي تحل على ما النتائج، ازاي تحل على ما العلاقة. يعني بيعرف الطالب كل الاسئلة اللي بتقابلك في الكتاب انت تحلها ازاي. جايب لك بنك اسئلة شاملة الوحدة الاولى كلها، يعني مراجعة الوحدة الاولى، كمية اسئلة كتير جدا، خرائط كتير. نفس الفكرة اختر، ما شاء الله كمية اسئلة كتير جدا، بنك اسئلة فعلا ما شاء الله عشان الطالب يطبق ويثبت المعلومات. بعد كده ما اكتفاش ببنك الاسئله، عمل لك فكره تانية اللي هو تقييم ختام على الوحده الاولى، يعني قيم بقى نفسك، يعني بعد ما انت انشرح لك وحليت في كتاب الشرح وكمان حليت اسئله في كتاب المراجعه، قيم نفسك في اختبار زي ده عشان تشوف انت مستواك عامل ايه. ده الجزء التاني اللي هو كتاب المراجعه. كمان جايب لك اختبارات، كذا اختبار. تمام طبعا في الاخر خالص جايب لك المحافظات اللي هي امتحانات السنين اللي فاتت كلها. واخر حاجه كمان اللي هو الجزء بتاع الاجابات، اللي هو اجابات الاسئله بتاعت كتاب الشرح وكتاب المراجعه. ده الجزء الايه التاني. بعد كده عندنا التالت جزء اللي هي المفكره. المفكره دي نفس فكره برضو الكتاب التاني، جايب لك ملخص لك اهم الاسئله اللي موجوده في الدرس على شكل نقاط، اهم التعريفات، وفيها خرائط برضو، يعني هو متنوع فيها خرائط وما النتائج وما تفسر. تمام دي فكرة المفكرة، مراجعة يعني شاملة على كل درس. بعد كده اخر جزء خالص ودي الخريطة اللي هي اطلس.
انا من وجهة نظري الخواطر دي جميلة جدا، يعني مش بس للطالب، للمدرس اللي بدل ما يطبع مثلا خريطة تانية لا حلوة. آه، خامة الورقة بتاعتها جميلة جدا، طباعة 3D، ألوان حلوة، جايبة لك الخرايط اللي في الكتاب بس بصورة أكبر بنفس الشكل كده. تحفة يا جماعة بجد، لكل طالب أو طالبة، تحفة. فأنا شايفة إن الكتاب حلو جدا، سواء الامتحان أو سلاح التلميذ. ما شاء الله ممتازين. ولكن بالنسبة لي أنا كمدرسة، فأنا هشتغل إن شاء الله من كتاب الامتحان. طبعا اختيار الكتاب بالنسبه لكل طالب او طالبه او طالبه او ولي امر يرجع لكم انتوا. اكتبوا لي بقى في التعليقات انت هتشتغلوا بايه. انا هشتغل بكتاب الامتحان اولى اعدادي. قولوا لي بقى في التعليقات انت هتشتغل بايه السنه دي، بسلاح التلميذ ولا كتاب الامتحان، واهله الافضل بالنسبه لكم. لو وصلتوا معايا لغايه هنا في نهايه الفيديو وعجبكم واستفدتوا مني، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه، واستنيوا فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.